سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم ملاحة. اليوم جبتكم فيديو جديد. اليوم البنات كيما كاين ماسك للبشره الجافه والدهنيه، راهو كاين ماسك للغضب وللحزن وللقلق وحتى للحب. اليوم ماشي غير رايحين نتهلاو في بشرتنا، رايحين نديو ولا نداويو plutôt مشاعرنا. تابعي معايا الفيديو واكتشفي كل ماسك حسب حالتك النفسية. اذا عجبك هذا style من la vidéo ديري لي like و abonner وتبعي معايا la vidéo. رايحين نبداو البنات بالماسك الاول كي تكوني قلقانة ولا متوترة، parce que القلق راح يخلي بشرتنا تبان باهته ويزيد من الحبوب، لانه الجسم راح يفرز الكورتيزول. donc لازمنا ماسك مهدئ. رايحين نستعملوا ملعقة كبيرة من جل ال aloe vera ومعها زوج قطرات من زيت اللافندر ولا شوية من ماء الورد. donc راح تحطيهم على بشرتك 15 دقيقة، راح تحسي براحة حقيقية لبشرتك ونفسيتك. الماسك الثاني البنات هو انك تكوني معصبة ولا متغشه. bien sûr راح الغضب راح يسخن لنا جسمنا ويرفع من حرارة بشرتنا وراح يكون عندنا خدودنا محمرين. donc لازم لنا ماسك يبرد لنا وينعشنا. رايحين نستحقوا نصف خياره مطحونه مع ملعقة زبادي طبيعي، donc بارد في بارد. بعد ما نمكسيوهم ونحطوهم في الفريجيدار بهكا يبردونا ونحطوه على وجهنا، هكا راح يخلي الغضب يدوب منا. الماسك رقم 3 البنات وهو كي تكوني حزينة ولا بكيتي، وان شاء الله يا ربي ما يبكيناش، ان شاء الله toujours نكونوا فرحانين. رايحين هاد البكاء البنات رايح يجفف من بشرتنا ويخلي عينينا منتفخين. donc رايحين نستحقوا ماسك يرطب لنا وجهنا وينعش لنا العيون تاعنا. رايحين نحكموا الاكياس تاع الشاي الاخضر استعملناها، نبردوها ونحطوها على عينينا، هكا الانتفاخ راح يروح من العين تاعنا. والوجنا رايحين نستعملوا ملعقة عسل وملعقه زيت زيتون، هكا باش يرطب لنا البشرة تاعنا. خليوه لمدة 10 دقائق وراح تشوفي كيفاش ترجع الاشراقه لوجهك. كي تكون طاقتنا منخفضة البشرة تاعنا حتى هي راح تبان تعبانة. donc لازمنا ماسك يحفز لنا وينعش لنا بشرتنا. راح نستحقوا ملعقة تاع قهوة مع ملعقة تاع زيت جوز الهند، وراح نحطوهم على بشره نظيفة، هكا راح يعطينا نضاره ويحفز الدورة الدموية وريحته وحدها رايحة تصحصحنا. في هذه الحالة البنات اللي راح نكونوا حنا في mood فرحانين، رايحين تستحقي ماسك فخم وجميل كيفك. ماسك الورد والعسل، فيه ملعقة عسل وشوية من ماء الورد، ونتيجته راح نتحصلوا على بشرة وردية ناعمة وتزيد يبين فرحتك. شكون فينا البنات اللي ما يحسش روحو ساعات ضايع هكا، لا حزين لا فرحان، غير راهو مبلوكي. donc لازمتنا ماسك يوازننا وينظفنا داخليا وخارجيا. في هذا الماسك رايحين نستحقو ملعقة من طين الأخضر ولا الأبيض وملعقة من ماء الورد، هكا راح يساعدنا به ننظفوا مشاعرنا وبشرتنا في نفس الوقت. وفي الأخير البنات نقول لكم أنه كل حالة نفسية عندها صدى في بشرتنا، والاهتمام بروحك من الداخل ومن الخارج هو سر النضارة الحقيقية. إذا عجبك هاد la vidéo ما تنسيش ديري لي like و abonner وقولي لي في التعليقات وش من ماسك يمثل حالتك اليوم. في أمان الله.